بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله وهب لي العافية من دين تخلق به وجهي ويحار فيه ذهني ويتشعب له فكري ويطول بممارسته شغلي وأعوذ بك يا ربي من هم الدين وفكره وشغل الدين وسهره. فصل على محمد وآله وأعذني منه وأستجير بك يا ربي من ذلته في الحياة ومن تبعته بعد الوفاة. فصل على محمد وآله وأجرني منه بوسع فاضل وكفاف واصل. اللهم صل على محمد وآله واحجبني عن السرف والازدياد وقومني بالبذل والاقتصاد وعلمني حسن التقدير واغبضني بلطفك عن التبذير واجر من أسباب الحلال أرزاقي ووجه في أبواب البر إنفاقي وازو عني من المال ما يحدث لي بخيلا أو تأديا إلى باغي أو ما أتعقب منه طغيانا. اللهم حبب إلي صحبة الفقراء وأعني على صحبتهم بحسن الصبر وما زويت عني من متاع الدنيا الفانية فاذخره لي
في خزائنك الباقية، واجعل ما خولتني من حطامها وعجلت لي من متاعها بلغة إلى جوارك ووصلة إلى قربك وذريعة إلى جنتك. إنك ذو الفضل العظيم، وأنت الجواد الكريم،